نظر المروبع لازم ينشاف، ولاني عليك انك تعداه خايف، لحيث والرعيه بالطيب جزاف، ولهام من يسمع لك الرجل طايف، كم حايل تجزى على جال من ساف، وكم من خلوج هملتها ذرايف، على ولدها غاد يندم حذراف، وتشم جلد كنوف المضايف. اكرمك الله يا ابو سلطان، وجاد الله عليك وكثر الله خيرك، والله يسعد هالوجه، وجملتنا وعلومك كلها طيبة وتستاهل العنوة. أنتم والله اللي أكرمتونا، الله يسعد هالوجه، أنتم والله اللي جملتونا، أنتم والله اللي علومكم كلها طيبة، ما عليك زود. مهما نقول عنكم يا الذايب، وخصوصا أنتم يا ذوي غانم، الله يسعد هالوجه، ما نوفيكم حقكم من الكلام. بالنسبة للمشهور، مشهور حلالكم وقدمته اليوم وصرحتوا له الشوط، وهذا شيء يشرفنا ان بني عمك ملازمينك والطيب من معارفك انهم معك. الله يسعد هالوجه، هذه بحد ذاتها والله العظيم انها شرف. الله يسعد هالوجه وتستاهل. اخويانا سبيع الغلبة وسبعين انهم كفو، شايبهم واقفين في جنبك، وولدهم يعدي قدام القعود من غير قصورهم في القبايل، لكن سبيع على روسهم، ما انهم اخوان ويستاهلون العلم الغانم القبايل والله وسبعين نعم، كل القبايل يستاهلون كل علم طيب. واكرمك الله يا ابو سلطان واستاذنك، احنا ماشيين للرياض وتجمع الليالي المقبلة ان شاء الله، ونفرح بخبر فوزك بالمركز الاول في القريب العاجل. الله يسعد هالوجه، وفقك الله.